سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين، تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم فيديو جديد، اليوم ثالث عيد، ثالث عيد، اليوم ثالث عيد. المهم اليوم اختكم حياة غتشارك معكم الخضرة مشرمله بواحد الطريقة زوينة بزاف، بحال ديك الشرموله اللي كي تكون في les restos، غير بالمعدنوس والثومه وزيت الزيتون والتوابل الكمون وشوية من الابزار. هاد الشرموله هادي كتجي خطيرة، المعدنوس ماشي القزبور، المعدنوس زوينة بزاف. بقاو معايا، يعني خضرة مسوطيه بهاد الشرموله هادي ضروري كتسلقوها ولا كتفوروها. المهم ان شاء الله تشوفوا معايا المراحل كاملين، خليكم معايا. ودائما الصلاة على الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الاجمعين. غادي نولي نشارك معكم يعني الخضرة اللي غادي نوجد، وها انتم معايا، خليكم معايا. ها انتم اخواتاتي، هذه الخضرة اللي غادي نقي. هنايا عندي الفلفله الحمراء وعندي الخضرة، يعني جوج حبات 4. ديروا الكمية اللي نتوما يعني بغيتو على حسب العائلة ديالكم. الا كنتو عائلة كبيرة راه كتكثروا بطبيعة الحال، كنتو عائلة صغيرة راه كديروا القياس ديالكم. المهم انا هنا عندي 4 ديال الفلفلات، جوج خضر وجوج حمر، طاحت ليا القرعة ماشي مشكل كتوقع. هنا عندي 3 ديال القرعات، وعندي 4 ديال خيزو ديال الجزرات، 3 ديال الدنجالات، وواحد شوية من اللوبيا شعره غنقيها. وهاد الدنجال كلشي غنقطعو بشكل طولي، يعني بحال الفريت، ما يكونش رقيق بزاف، يبقى قابط السمك ديالو. الدنجال غنقليه وغنشرملو بهاد الشرموله اللي غنشارك معكم. هي سهلة ولكن بنينه بنينه وسهلة في التحضير ديالها، وما فيهاش بزاف ديال التماره ولا فيها التوابل ولا. هاد الشرموله اللي غنشارك معكم هي اللي كيديروا الناس ديال les restos، كيديروها للسمك، يعني الحوت، انواع الحوت الابيض، ال sole، ال calamar، الكروفيت، يعني ديك la sauce اللي كيحطوا لنا مثلا في les restos، كيكبوها لنا فوق السمك بحال هكا، تتجي بنينه بنينه بزاف. هي اللي غنشارك معكم، ابسط منها ما كاين. كتحصلوا على هذا الخضر بطعم السمك، يعني بحال اللي كتاكلوا داك الحوت الابيض في les restos. نتمنى تكونوا فهمتوني. المهم الدنجال غادي نقليه شوية يعني في الزيت، واللوبيا شعره غادي نسلقها، خيزو غنسلقو، ال courgette هي غادي نسلقها، الفلفله غادي ندخلها الفران، ندهنها بالزيت وندخلها الفران نشويها، ولا تشويوها على البوطه اللي بغيتو، ولا الفاخر الا راكم شاعلين هكا الفاخر نتوما واللي بغيتو. المهم كلشي غادي نقطعو بشكل طولي، غادي نقي كلشي وغنولي نشارك معكم الطريقة ديال الخضرة كيفاش قطعتها. صافي خليكم معايا. ها انتم اخواتاتي، ها الخضرة ديالنا تقطعات. هنايا الدنجال درتو في الماء فيه الملحة والخل باش ما يتاكسدش، وديك الملحة كتخلي لنا الدنجال ما يشربناش بزاف الماء. وقطعتو على هاد الطريقة هادي، ها انتم كتبقى شوية غليظة ما تكونش رقيقه بزاف، لان هو غير كيتقلى كيتكمش. دابا انا نخليه هنايا على ما نبغي نقليه، وغنصفيه من الماء ونبدا نقليه فيه. المهم ها هو هنا قطعت خيزو هكا كيف ما قلت لكم على شكل طولي، ها انتم طويل هكا كتنجروه. اللوبيا حتى هي كذلك، اللوبيا شعره حتى هي طويلة راكم عارفين. القرعة حتى هي ها انتم. هنا عندي 4 ديال الدروس ديال الثوم ها انتم كبار، وعندي ربيطه ديال المعدنوس مغسوله ها انتم. سمحوا لي راه قابطه التليفون بيد. ها انتم مغسوله نقية، غادي نطحنها في الهاشوار مع هاد الثومه هادي. ها انتم هاد الثومه، وهي الربيطه ديال المعدنوس ها هي، غنخليها هنا الفوق. كنديروا المعدنوس شوية بكثرة، ما ديروش القزبور، ما كاينش القزبور في هاد الشرموله هادي. المعدنوس ها هما المعدنوس البنات، ها هو مغسول نقي، غنطحنو في ال hachoir، نشفو مزيان مزيان وغنطحنو في ال hachoir مع هاد الثومه هادي. من بعد عاد نولي نزيد عليه المهم الاضافات الاخرين، كلشي غادي نشاركو معكم ان شاء الله. دابا غادي نرجع هاد اللوبيا والجزر والقرعه، عفوا. اللوبيا والجزر هي هذيك. المهم يقبلوا عليا والله العظيم. خيزو واللوبيا شعره والقرعه غنرجعهم يتسلقوا صافي، ما كاين لا جزر لا باذنجان، كاين خيزو وبوتنجان واللوبيا شعره، غادي نرجعهم يتسلقوا. المهم من بعد ما يتسلق هاد الخضر كاملين ونقلي الدنجال ديالي، غادي نولي معكم. الفلفله راه كتشوى في الفران، غنقيها حتى هي وغنقطعها هكا طويلة. انا ما درتش بطاطا، نتوما الا بغيتو ديروا بطاطا حتى هي قطعوها بشكل طولي بحال هكا ولا مربعات اللي بغيتو. انا بطاطا غنقليها فريت لولادي حيت ما كيبغيوليش الراس مبخر. هنايا راني دايرة الراس يتبخر، ها هو راني قافله عليه. ها نتوما راس مبخر، شوفوا العين مين كتبان. ايوا حضر عينيك. ها انتم نخليه يطيب، نسلق الخضر ديالي ونولي معكم باش نشارك معكم هاد الشرموله. هذه هي اللي عليها العماد، وما الخضرة راه كلشي عارف يسلقها. يلا بقاو معايا خواتاتي، غنقي الفلفله ونقلي الدنجال وتسلق ليا الخضر ونولي معاكم. يلا خليكم معايا. هانتوما البنات شوفوا راني نصاوب هكا باش تشد مزيان. الخضرة ديالي ها هي سلقتها، انا سلقتها ممكن نتوما تفوروها. ها هي وخليتها نشفات. فلفله شويتها ها نتوما قطعتها حتى هي طويلة هكا. الدنجال ها هو قليته، شوفوا ها نتوما. هنايا درت للدراري هذا طاكوس بالكفته، ها نتوما درتهم لهم يتشواو. والله الا يتشواو، راكم عارفين مع هاد العيد ولفنا الشوا هكا غير فوق الشوايه. انا غنديرهم، هما ما كياكلوش الراس مبخر وما كياكلوليش الخضرة، فدرت لهم طاكوس. هانتوما دابا غنولي، قبل ما غادي نولي باش نصوتي، شوفوا هنايا الكفتة طحنتها غير في ال hachoir. شوفوا البنات ها نتوما الا بغيتو تطحنوها مع شوية الشحمه. هادو القطيبات حتى هما الا بغاوهم ها نتوما كلينا منهم صراحة. ها نتوما دابا غنولي باش ها نتوما البنات المعدنوس والثومه ها نتوما طحنتهم، شوفوا مزيان في ال hachoir. دابا غندير لهم زيت الزيتون، ها نتوما كمية ديال زيت الزيتون، ها نتوما تقريبا نص كاس هكاك ديال زيت الزيتون. وغندير لهم قبيصه الملحة، راه درت شي شوية ديال الملحة، الملحة على حسب الذوق باش ما هادي الفلفله حمراء. هانتوما غنديروا هانتوما راس ديال الكمون، غير شوية راس معلقه ماشي بزاف. وغندير شوية كذلك من الابزار هانتوما صافي. وغنعاود نطحن واحد الطحنه وغنولي هذه باش غادي نصوتي هاد الخضرة هذه كاملة ديالي. المهم نطحن واحد الدورة ونولي معكم. ها نتوما البنات، ها نتوما شوفوا الشرموله ديالنا، ها نتوما فيهاش يعني كثرة التوابل الا الكمون والابزار صافي. دابا غنولي ها نتوما البنات غادي نديرو نهزو غير يتصوط هي جيت هي اللوبيا هنا هانتوما. هاد الشرموله هادي واعرة هانتوما. صافي وغير نصوطيوه. ها هي الخضيره ديالنا واجدة هانتوما، كتجي غزاله فنه ما تشبعوش منها. هنا كتبقى تكحز الصورة. هانتوما ما شاء الله واحد الريحة طالعه ما كاين ما نقول لكم. المهم غنحيد خيزه ونرجع ثاني اللوبيا، وكذلك نديرو اللوبيا شعره بحال هكا. اللي عنده الهريسه وبغى يدير مع اللوبيا شعره الهريسه كيبقى له الاختيار. انا غندير شوية من الفلفله الحمراء هانتوما غير باش تعطي واحد الفرق وصافي. والله الا هاد الطريقة هذه واعرة، ما فيهاش يعني ماشي القزبور. القزبور حنا عارفينه هو اللي كيصلح للتشرميل وكل شيء، ولكن هاد المعدنوس كيعطي واحد الطريقة في شرموله، واحد المذاق في الشرموله ديالو واعر. هانتوما كذلك ومثال غنديروا الدنجال. كلشي كيجي واحد. كيجيو زوينين بزاف. غنمشي على هاد الطريقة حتى نكملهم كاملين. هانتوما حتى الفلفله، هانتوما ما شاء الله واعرة واعرة واعرة. حتى ديروها مع الكتف هاد الخضرة وترافقوا بها الكتف مفور ولا طيب في الفران ولا يعني كما بغيتو نتوما ديروه، وترافقوها بهاد الخضر بهاد الشرموله هادي. والله تتبهروا الضيوف ديالكم، والله تتبهروهم. واعرة بزاف، خطيرة يا البنات، جربوها وردوا عليا الا فيكم الايمان. ها انتم البنات شوفوا الشكل ديالها، ها انتم شوفوا كيفاش كتجي ما شاء الله تبارك الرحمن. رافقوها باللحم كيف ما قلت لكم، كتف ولا جايين عندكم ضياف ولا تعرفوا ترافقوها بهاد، ترافقوا اللحم ديالكم بهاد الخضرة، راه زوينة بزاف. ولا نصحكم ما تكثروش من اللحم، ديروا الخضرة على هاد الطريقة هادي، اقسم بالله تتفضلوها هي على اللحم. الدنجال شوفوا شحال من واحد ما كيقدرش، ما كيزعمش على الدنجال يرافقوا في الاطباق هكايا، لما يجيكم شي ضيف ولا ما كاينش اللي كيزعم على الدنجال يرافقوا مع الخضار الاخرين، ولكن بهاد الطريقة شوفوا ما شاء الله، شوفوا كيفاش كيجي. شوفوا ها انتم تعرفوا ما تشبعوش منه بهاد الطريقة هادي. وهاد الشرموله هادي اللي شاركت معكم، هاد لاصوص هادي راه تتجي خطيرة زوينة بزاف البنات، راه بحال اللي كتاكلوا الحوت في كاب دورو. بزاف الناس ما غاديش يعرفوا شنو قلت لكم. كاب دورو راه معروفة هنا في مدينة وجده، كاينه في ها انتم كاينه في السعيديه، كتسمى راس الماء. هاد انا لما مشيت لتما لديك les restos بقيت ناكل الحوت وكنشوف هاد la sauce، هاد الشرموله هادي كنستبنن باش هما مصايبينها، يعني هما ما يمكنش يعطيوك السر ولا يقول لكم باش راها مصاوبه، ولكن انا بقيت كناكل وكنستبنن باش راها مصاوبه، وجيت وصاوبتها في الدار. واعرة زوينة بزاف. شوفوا الفلفله القرعة درتها على هاد الطريقة هذه، ما كثرتش منها بزاف. خيزو ها انتم. انا صراحة حيت يعني حضرت هاد الخضرة غير لراسنا، وهذا الاخر تفوار الراس مفور. دابا ما غاديش نحط دابا الغدا، داكشي علاش اللي مهم الراس راكم عارفين كل واحد كيفاش كيفورو، كاين اللي كيشرملو عادي يفورو، كاين اللي يعني راه الطريقة كلشي. السيدات تبارك الله راهم عارفين. انا شاركت معكم فقط هاد الخضرة كيفاش تشرملوها بهاد الشرموله هذه اللي كتجي زوينة بزاف، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبتكم ما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم ولا like ديالكم، وبارطاجيو الفيديو يوصل للناس اخرين حتى هما جايينهم ضياف هاد العيد ويرافقوا بها اللحم ديالهم. هاد الخضرة هذه زوينة بزاف رائعة، والناس اللي ما كياكلوش اللحم دايرين ريجيم ديروا لهم هاد الخضرة هذه، ما عندكم غير الاجر. ولا كنت كنضحك معكم وقلت لكم ما فيكمش الايمان، راه غير كنبسط وكنضحك وهذا الشيء اللي كاين. غنقول لكم خليت لكم الراحة، والى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم.